الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. في هذا اليوم المبارك هنا ومن قلب شمال غزة المحاصرة نقوم في مؤسسة الخير تراست بتنفيذ مشروع توزيع الحطب على النازحين هنا في شمال غزة لكي يعينهم على التدفئة ويعينهم على طهو الطعام، فهم يعانون أشد حصار مر على البشرية، فيأتي هذا المشروع لكي نخفف من معاناتهم. بارك الله في الشعب الباكستاني الذي لا زال يدعم ويساند أهل غزة بكل ما أوتي من إمكانيات وصدقات وقوة. بارك الله فيكم الشعب الباكستاني العظيم، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله الجنة ورفع قدركم وتقبل منكم صالح الأعمال، اللهم آمين آمين. إنسانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألم، نجبر كسرا نحضن قلبا، نروي قوما كم عاشوا ظما في نجدتهم وإغاثتهم، نحيي بمبادرة أمما، قوم عاشوا في حاجتهم، عاشوا رغم الحاجة كرما، فنساعدهم ونعاونهم، فنمد يدا نرسم حلما، بحرا جوا بردا حارا في خدمتهم أرضا وسما، نعبر جزرا نقهر حربا ونضيء لعينيهم ظلما، إنسانيون لنا هدف، نهطل غيثا نبني قيما، ونجوب الدنيا نعمرها، ونثبت بالحسنى قدما، ونكون لمحتاج سندا، ونكون على الدنيا رحما، إنسانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألم.